Hello، صباح الخير، ça va؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien. اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo اللي غادي تكون un vlog. Donc je sais que كيعجبوكم les vlogs. اليوم غادا لواحد البلاصة زوينه، donc قررت ندير لكم un vlog. غادي نمشي عاوتاني انا وعبير. Bon، ما ديوش على صوتي، مروحه. Bon، انا ديما كلينكس في يديا وداكشي راكم عارفين، mais دابا vraiment مروحه. Voilà، donc يلاه فقت، لبست حوايجي، je me suis maquillée. Je crois غادي تكون واحد 10:15، شي حاجة بحال هكايا، وصافي كنتسنى عبير توصل باش نخلط عليها في la gare. غادي نمشيو لكازا، donc الا بغيتو تعرفوا فين بقاو معايا. غنوريكم هكا vite fait ال outfit ديالي. Donc لابسه واحد الكارديغون طويل هكا فيه هاد اللعيبات، لابسه une chemise، donc هذه كنت خديتها من زارا، je sais pas تبان لكم مع الشعر ولا لا. Voilà، une chemise، لابسه un jean et des bottines، والعصافير تزقزق على الصباح، ومكياج ها شنو درت. Voilà، donc يلا تتلقاو tout à l'heure في la gare. Mais تلاقيت عبير، حنايا في la gare، غنمشيو ناخدو les tickets ديالنا، تنوريكم الزاز ديال عبير. عبير، كنحس براسي مسمكه مع تمالي تا عبير كتبغوني. هيا جينا قد قد ياك. احنا جالسين كنساينو ال train، انا مخنوقه. هيا عبير جبدات ال matériel. بان لي اليوم غيطيروك انت وديك الكاميرا ديالك. والله حتى غيطيروني ميا. اختي، انا نشوف شي واحد جاي نهرب ونخليك. ولا نبقاو؟ انا نهرب ونخليك. اللي بغى يديني الكاميرا. انا حتى هي كتفلوغي، دابا نخلي لكم le lien ديال le vlog ديالها. المهم ça dépend شكون اللي غتحطوا الاولى، انا ولا هي. انا. السرعه. حنا في ال train، مورانا واحد ال beau gosse ساعة ما كيبان، وقت يمشي يحصلني. عبير ما كتحشمش. دابا نوري لكم، نشوف في ال vlog. سير اختي صوري انتيا، ها هو. ما كنحشم انا عبير. نديرو الشوا. عرفتي كنموت بالناس، شو عيني كدايرين فيا الروح. نعاسه. ما نعست. اش كنت باغا الموت ديال، voilà، كنت باغا نقول الصهد ونسيت. عرفتي وانا لابسه هذا قتلني الصهد وخفت نحيدو ويزيد يضربني البرد. Laisse tomber. عبير، شوف صحيب عبير، شي عبير ما قلتي حدا باش تبرزيتي وياه. وصلنا. Experience the problem. ما تفاهموش. تفاهموا تفاهموا. الاشاره. نضرب الاشارات. وصلنا. اي كنت غنتكركب. على سلامتنا. على سلامتنا. شي دابا محرك البرد شوية، غير ال train اللي سخون، كانوش طالقين la clim. الطاكسيات واقفين تماك، Uber حبسوه مدابزين مع الطاكسيات. احنا نشوفوا واش مازالين كيتشرطوا ولا لا. Maison de Joël. Hello. Hello. Thank you. Keep going. حنا خرجنا دابا غادي نتلاقاو اريكا اول. هيا جات. اهلين، اخيرا. Ça va؟ اول مرة كنتلاقاو، الله يخليكم. شتي ça va، لاباس عليك؟ مده الصهد اليوم. انا راه كنبلوكي. اختي ما لقيت ما نقول. دابا الصهد اليوم، صبح الصهد كاين. يلا ما عاد فينا نمشيو، ما عاد فينا دينا. كتجيني vlog. شنو هذا؟ Vlog. علاش كتضحكي؟ Non كنقول c'est quoi ça. Hello سميتي زينة. بصح صافي بركة. زينة اكنا. Bon bien sûr شكون اللي ما كيعرفكش؟ بزاف ما كيعرفوش. علاش غيعرفوني؟ ماني جوال. زينة اكناو، YouTube channel، makeup، beauty، bla bla bla، طبخ شويشه. ياسمين زمامه، هذه اختي عبله. عبله اللي كانت معايا في ال vlog الاخراني. دابا ياسمين كندير النوبة. ياسمين كازا غادي ديري vlog. انا سبحان الله النهار لقيت. يلا بنت كازا فينا دينا. ماشي بنت كازا ديال بصح صراحة. ماشي شغلي، ساكنة في كازا. انا ماشي بحال ماشي ديما اللي كيجي ديما انا موضره. عرفتي الزناقي اللي خيطت اليوم عمرني هادشي غير صيفط لك ال localisation يا ناري تابع ال GPS. كنجي كنقول واش هاد الزنقة اللي غندور معاها. هنا فين كتحطي باش تفيلمي ياك؟ ما مازال ما شريتش هذاك اللعيبة، يلاه جاي في الطريق اللي كيتعلق هنايا باش كيشدو التليفون. دايرة شوكر اكيد كنت متاكدة، كنت متاكدة. انت درتي بحالي باش نجاوب بحال زعما. اول مرة كنتلاقى بياسمين. قولوا لها بصحة الطوموبيل ديال make it happen. Yes عبير راهي مخشيه اللور مع ال bagage ديالنا. جايين رايحين. ويلي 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 على صهد، ما يمكنش. انا خصني نحيد هذا، ولكن خفت لا نزيد نمرض حيت انت اصلا مريضه. باش تكملي على راسك. كملي على راسك. انا ما لقيتش باش نجي لابسه الصوف. غنطلعو من هنايا je crois. Non عرفت. المهم واحد الدخلة فين ما خرجاتنا. صافي هي باش كتخلي عبير ديال الرياضة. عبير بغات l'ascenseur قالت لي لا. فين طلعت معاهم واحد، طلعت فيهم واحد النهار مع سوسن. دابا حنا دابا نشوفو واش هو وي وصلنا. خرجنا من واحد البلاصة ما عرفوش منين. تغدينا في ماكدو. ياسمين قالت لك نطلعوا في l'ascenseur بحال مومو غرا. الله، كلينا في ماكدو وصافي. دابا غادي نطلعوا، شكون غادي ناخذ شي حاجة من ستاربكس، نتصوروا شوية بيد ما يجي ال train. مرحبا باريكا اول ف la chaîne ديالي. قولي هتجي، قولي جينا للرباط. voilà، مرحبا مرحبا. انا بغا نمشي للمول. ويلي قالت لك بغات تشوف ميغا مول، عتقو عندها هنايا موروكو مول و انفا بليس، وهنا قالت لك باغا تشوف ميغا مول. عجيبة. انا كدوري. هذا شنو كيلزم؟ لا ديري zéro، حنا في zéro. صافي نزلي نزلي مامي. ديري شنو؟ نزلي. حنا طالعين، حنا طالعين يا صاحبتي. ما بقيتش فهمت والو. شوهتونا، زيدوا قدامي زيدوا قدامي، شوهتونا. ويلي وحدي فين غادي؟ اجي هو ستاربكس هنايا. ولي عتقو يدي. هادي شفتها دخلت كنقول هادشي ورا العكار. ويلي ويلي على كولاخ باب، شوهتي شوه. ولي عتقو يدي. هادي شفتها دخلت كنقول هادشي ورا العكار. ويلي ويلي على كولاخ باب، شوهتي شوه. احنا طلعنا ال train، donc غادي نرجعو بحالنا للرباط. كبير خفت صراحة. عرفتي جوير elle est très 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 gentille، عرفتي كتهضر معاك عادي وعادي وكتضحك. وواحد الحاجة عجباتني، قالت لنا نصور مع كل وحده فيكم في سناب شات ديالها، كل وحده فيكم زعما تكتب le nom ديال la page ديالها ولا la chaîne ديالها وداكشي. vraiment c'est très sympa. اقلال هكا les célébrités اللي كيديروها وهادي، ياك. صافي donc انا كناخذ ستاربكس و صافي. donc دابا غادي نرجع للرباط، قارية في العشية malheureusement وخاصني نمشي. صافي هادشي اللي كاين. donc j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo هادي، تكونوا اكتشفتوا معايا هكا شوية هاد النهار هذا شنو درت فيه et tout. وشنو كنت باغا نقول لكم عاوتاني pour الناس اللي غادي يسولوني على les prix et tout، راه كلشي كاين في le site ديالها، غادي نخلي لكم en barre d'infos في le site ديال جويل وصافي. donc يلا bisous.